السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ اليوم غنشرح لكم ان شاء الله ستاتيستيك. عندنا دو كاركتير في ستاتيستيك ولا دو فاريابل. كاركتير كونتيتاتيف اللي هي اللي كتخدموا بها بزاف، كاركتير كاليتاتيف ما كتخدموش بها بزاف. دونك لو كاركتير كونتيتاتيف عندنا لي موداليتي سون ميزورابل، يعني كيكون عندنا en sous forme de chiffres، يعني كنعبروا عليهم بالارقام. في لا فاريابل كاليتاتيف عندنا لي موداليتي اكسبريمي بار اون كاليتي، دونك ما كيكونوش عندنا الارقام. غندوزو للكاركتير كونتيتاتيف، كيكون عندنا فيه الكونتينيو والديسكري. الكونتينيو كيكون عندنا لي كلاس، يعني هادو اللي بين قوسين كنسميوهم دي كلاس. كنلقاو لو كاركتير ولا لو فاريابل كيكون اون سو فورم دي كلاس، كيكون عندنا دي كلاس. وفي الديسكري كيكون عندنا لي نومبر اونتي، يعني الارقام صحيحه طبيعيه بحال 1 2 3 4. والكاركتير كاليتاتيف فيه النومينال والاوردينال. النومينال كيكون عندنا لي كاتيجوري، يعني كنصنفوا بانواع، ولا كيكون عندنا اسماء بحال الاسماء ديال الناس. المهم كيكون عندنا اسماء ماشي ارقام. الاوردينال كيكون عندنا ان اوردر الفابيتيك، يعني ا بي سي دي بحال هكا، يعني كنرتبوهم بلي زالفابي وماشي بالارقام. غنهضر لكم على دوك الرموز باش تفهموا شنو كيعنيو، باش ملي نكونوا كنخدموا في لي طابلو تكونوا فاهمين شنو كيعنيو. دونك كرونتين هي لا سوم ديال ليفيكتيف اللي هو ان اي صغيره، كنسميوه لا بوبولاسيون وكنسميوه ليفيكتيف. داكوغ. اكس اي كنسميوه لو كاركتير ولا لو فاريابل، يعني هو هذا اللي غالبا كيكون كونتيتاتيف. و اف اي هي لا فريكونس. بي اي هي لا فريكونس اون بورسونتاج، يعني النسبه المئويه. ان اي سي سي هي افيكتيف كومولي كرواسون. ان اي سي دي هي افيكتيف كومولي ديكرواسون. if ICC هي fréquence cumulée croissante. if ECD هي fréquence cumulée décroissante. دابا غندوزو لواحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. في ليكزامان كيكون بحال هكا طابلو عادي، يعني ما كيكونش شي حاجه صعيبه. دونك في لينونسي كيعطيوكم لو كاركتير اللي هو اكس اي ولا لو فاريابل، وكيعطيوكم ليفيكتيف هادو كيكونوا دوني، يعني كيكونوا معطيين لكم. نتوما شنو كديروا؟ هاد لو توتال كتحسبوه، داكوغ. كديروا لو طابلو، كتعاودوا تصموا هاد لو طابلو اللي عطاوكم، كتزيدوا هنايا لو توتال غرانتين، داكوغ. 20 زائد 10 زائد 30 زائد 40 هي 100، داكوغ. كديروا لو توتال، وقلت لكم هاد لو توتال ديال ان اي كيساوي لنا غرانتين واللي هو كيساوي لنا 100، داكوغ. لا فريكونس شنو هي لا فريكونس؟ لا فريكونس هي l'effectif sur grand N, d'accord. Donc la fréquence الاولانيه اللي غنحسبو رقم 1 كتساوي لينا l'effectif NI رقم 1، d'accord, sur grand N égal 20 على grand N شناهي هي 100، هي التوتال، داكوغ، اللي هي 0.2، 0.2، داكوغ. 10 على 100 0.1، 3 هي 0.3، هي 0.4، والتوتال ديال لا فريكونس كيساوي لينا 1، داكوغ. فاش تكونوا كتخدموا في ليكزامان ضروري ديروا البروف لا فورمول الاولانيه ديال كل كولون، داكوغ. هادو هما لي كولون. دونك كل وحده حسبتوها غديروا ليه لا فورمول ديالها هنا باش يعرفكم منين جبتوها، داكوغ. حيت كاين اللي غير كينقلوا داكشي وما كيبينش الاستاذ كيفاش دار الفورمول، كينقص ليه النقاط.
دونك غديروا ليه اون فورميل غير وحده صافي، ولكن غتحسبوهم عادي. ولا لو توتال ديال لا فريكونس، لو توتال ديال لا فريكونس كيساوي لنا واحد ديما، هادي فورميل داكوغ. ايوا هذا بي اي شنو هو؟ بي اي هو لا فريكونس اون بورسونتاج، دونك هو لا فريكونس مضروبه في 100. دونك بي اي واحد اللي غنحسبو يعني الاولانيه كتساوي لنا اف اي واحد يعني الاولانيه مضروبه لينا في 100 داكوغ، يعني 0.2 في 100 اللي هي 20%. داكوغ، يعني 20%، هنا 10%، 30%، هنا عندنا 40%، وهنا عندنا 100%. داكوغ، ندوزو ليفيكتيف كيميلا كرواسون. دونك فاش كنبغيو نحسبو ليفيكتيف كيميلا كرواسون شنو كنديرو؟ كنجيو ليفيكتيف، يعني هو افيكتيف كنجيو ليفيكتيف، كنشدو الاولانيه 20 كنحطوها هنا. داكوغ، 20 كنزيدو عليها الثانيه اللي هي 10. ديزولي، كندير 20 زائد 10 هي 30. داكوغ، 30 كنزيدو عليها 30 اللي هي 60. 60 كنزيدو عليها 40 هي 100. داكوغ، وهنا ديما في الكوميلا ديال كرواسون ما كيكونوش عندنا لي طوط. داكوغ، حيت لي طوطو خصنا نلقاوهم هنا في الكرواسون، كنلقاوها هنا. دونك هاد 100 ديال ليفيكتيف خصنا نلقاوها هنا في الكرواسون. داكوغ، وفي داك كرواسون هي اللي كنبداو بها. دونك شنو كيعني هاد ليفيكتيف كوميلا كرواسون؟ هو هاد ليفيكتيف هذا كنزيدو عليه ليفيكتيف لي مورا كنحطوه، نعاودو نزيدو عليه لي مورا ونحطوه. داكوغ، دونك هنا تقدروا ديروا مثلا البروف ان اس تي سي كتساوي لينا، تقدروا ديروا ليه مثلا ديروا لي ان اس سي جوج الثانيه كتساوي لينا 20 زائد 10. داكوغ، كتساوي لنا 30 باش نعرفكم منين جبتوها. داكوغ، في الان اي كوميلا داك كرواسون قلت لكم كنبداو ب 100 هي الاولانيه. داكوغ، 100 يعني شنو كنديرو في الكوميلا داك كرواسون؟ كنقصو منها 20. داكوغ، غتعطينا 80. داكوغ، كنحطو 100 في داك كرواسون، يعني كنبداو من داك كرواسون يعني غاديين وهابطين، ماشي بحال هنايا الكرواسون غاديين وطالعين. دونك هنا كنحطو الطوطال 100 كنقصو منو 20 كيعطينا 80. 80 نقصو منها 10 كتعطينا 70. 70 نقصو منها 30 كتعطينا 40. داكوغ، دونك كيما قلت لكم في الكرواسون ديما خصها تكون عندنا هنا 100 وداك كرواسون ديما هنا 100 حيت عندنا هنايا 100. داكوغ، كون كانت عندنا مثلا هنايا 200 خص تكون عندنا هنا 200 وهنا 200. داكوغ، المهم هادشي ساهل، كنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش خلي لي كومونتير باش نعرفكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. لا فريكونس كوميلا كرواسونت يعني غنجيو لا فريكونس 0.2 نبداو بها هي الاولانيه. داكوغ، 0.2 كنزيدو عليها 0.1 كتعطينا 0.3. داكوغ، 0.3 نزيدو على 0.3 هي 0.6. داكوغ، 0.6 نزيدو على 0.4 اللي هي 1. دونك هادي ديما خصها تكون 1. داكوغ، حيت عندنا هادي ديما كتساوي لنا 1. دونك في لا فريكونس كوميلا دي كرواسونت كنبداو بواحد اللي لقينا هنا، اللي لقينا في الكوميلا كرواسون كنحطوه هنا، هو اللي كنبداو به ديما في داك كرواسون يعني واحد ناقص لا فريكونس الاولانيه ناقص 0.2 هو 0.8. داكوغ، 0.8 ناقص 0.1 هي 0.7. 0.7 ناقص 0.3 هي 0.4. داكوغ،